محمد، وحيدة طاهر رجعتنا للزمن الجميل. صحيح، واللي عندها صوت قوي، timbre قوي، ومطرب. مزيان والقماش نتاعو حلو. ليه؟ ما قماش يقولوا. عنده تاثير على الاحساس، على مطرب معناها يطرب صوت بالمجد، طرب، صوت طرب. شكرا شكرا. مع القوه، مع القوه، صحيح. رستم، قلت لي عندك. هو حبيت نسال مدام وحيده، خاطر توا ساعة تحكي مع سي عبد الرزاق. نحس في اللهجة نتاعك انت بنت سيدي بوزيد تونسيه، معناها نحس في اللهجة نتاعك ماشية للشرق. يعني ترى انت تسكن في الشرق في مصر او عايشه في تونس، معاملتك مع الشرق خاطر نحس في اللكنة نتاعك. اي في مصرية تقول. صحيح، في شويه، اعذرني بالله عليك، انا فعلا تونسية وبنت سيدي بوزيد. اما عشت يعني فترة 6 سنين يعني على بعضهم. في مصر. اي في مصر، يعني يا دوب رجعت الفترة هذه، فاعذروني ممكن. انت مازلت كي رجعت لتونس؟ مازلت كي رجعت. مازلت كي رجعت لتونس. انا الخاطر نسخايبك في تونس مقيمه. لا لا لا. باش نقول علاش تتكلم بالمصري. لا لا لا. هذاك. يعني 6 سنين باش ينسيونا في 30. لا طبعا، لا لا لا، لا والله لا. لا لا، بالحق. لا لا لا. لا، ما يلزمهمش ينسيونا في لا اكيد لا. في اللهجه. اكيد. ال sud اللي نعشقوها بالقدام. والله خصوصا لهجه سيدي بوزيد. سيدي بوزيد. محلاها. اصلا ما نجموش. انا عشت متغرب برشا، متغرب dans quel sens؟ عايش في تونس، لكن انا صفاقسي قعدت لنا. قعدت. وحتى جملة ما عشتش برشا في صفاقس. حتى الاغاني تاثر ديما. Confortex تتكلم. ما نجمش. سفيان، انت موسيقي وتفهم الموسيقى وملحن. مرحبا بك لالا. الله يخليك. بالنسبة لي انا اكتشاف كما قالوا معناتها المستمعين العاديين، اما كمختص واستاذ موسيقى نحب نسالك سؤال مهم برشا. تفضل. التسجيل هذايا قداش عمره؟ خاطر مهم برشا. الأغنية هذه. لا، يمكن عامين يعني او ما اكثرش. معناتها انت صرفت على الانتاج هذا. صرفت على الانتاج وانا في مصر. نقول لك اللي تم الخداع عليك، علاش؟ ليش؟ خاطر نوعية الهنك نتاع الموسيقى هذيا ونوع التنفيذ هذايا c'est un peu décalé حتى في نوع بربي ما تغشش وحيده. لا. مثلا نحكي لك معناتها professionnel. اعطي رايك بصراحه. انا عجبتني طريقه صوتك والاداء، لكن نوعية الموسيقى هذيا اللي قاعدة تتخدم جات ما بين le classique classique وما بين موزيكا moderne. ما هم متعمدين يعملوا هكا، هم متعمدين. 90 معناتها حتى les sonorités، التنفيذ، الكمانجات الطالع، معناتها ذكرتني شوية في ايهاب توفيق في التسعينات، or que نحن رانا عزيزتي. لا، هم متعمدين يعملوا هكا، هما متعمدين يعملوا شويه. خصوصا شاكر الموجي. اي، ياخذوا شوية من القديم وشويه. اي، عنده ال mélange هذا. est-ce que اليوم احنا اليوم envers un public، c'est quoi votre pub؟ معناتها انت وقت اللي نفذت الاغنية ذي عندك عامين، غزرتش لل public اللي توا عمره 14؟ لا، ما نخزرش انا لحد شيء. Tu le fais par plaisir، معناتها ماكش. انا نخزر للي نحبه انا. هكا. خاطر انا حقك. واضح، حق حق حق. اسمعني، فما شخص راهو يحب يقول لك انا نحب نعمل، لا لا. انا نحب عبد الحليم. عبد الرزاق. ما تنجمش تغيرني من عبد الحليم، ما تنجمش تخرج عبد الحليم. عبد الرزاق، اذا كان الاغنيه، لا لا لا، سامحني الله يخليك، اذا كان الفنان حس بالاغنيه c'est sûr باش الجمهور يحس بها، ما حسيتش بها راهو ما يحسش بها الجمهور. انا الاغنية حسيت بها اغنيه. voilà. حتى انا حسيت بها. والله حسيت بها، والله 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 والله، برافو ليك. الله يخليك.